لك ما معتقدك أيها الجاهل؟ تقول له أنا لا ديني، معتقدي لا ديني. أعلمك، تعلم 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 المطنك، تعلم الكاسول. نامور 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 نامور، ماشي مشكل، احنا هذه علمناها لك. راه خصو يقول لك شكرا، خصو يقول لك شكرا. قول لي شكرا. غير زين، ماشي مشكل. شنو هو معتقد؟ قول لي شكرا، قول لي شكرا، قول لي شكرا بعدا، قول لي شكرا. شكرنا على التعليم اللي علمنا. قول له شكرا علمتيني. شكرا على ماذا؟ على قلة الادب؟ لا، حيت علمك شنو هو المعتقد. شكرا. غير راسي ولا دخلتي معاه في شي امور معمقة كاين ما فيها باس. Bon، خاصك داك الساعة تمشي عند واحد مختص، صيفطك عند المختص قال لك غير ما شكرناش، غير شكر غير راسو، ماشي مشكل. شوف طلعتي عند بنيان اللير دار فيك حاله، راه ماشي مشكل. فكرتي، اسمعني والله العظيم انا اشكرك الان، والله العظيم الا نشكرك. عرفتي علاش؟ لان هذا شديته بفضل الله سبحانه وتعالى، عريته في ال live ديالو، فكرتيني فيه بقوة الفيديوهات ديالكم ديال الناس اللي بردعوك، ماشي عليك انت لا شيء. فكرتيني فيه نمشي نقادو وننشرو. شكرا لك، شكرا شكرا والله العظيم. دير سوار راسك. المهم نامور، next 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 نامور. اذا دابا عرفنا المعتقد ديالك، واسمع انت مسلم سني واسمع نعم مسلم سني، واسمع اسمع اسمع. اذا دابا علمناك المسالة، علمناك المعتقد، واسمع اسمع صاحبي، غير اسمع اسمع. دابا علمناك المعتقد ديالك، دابا نسى لا ديني، هذه عرفناها. مسالة وجود الخالق من عدمه، ماذا ترجح؟ ترجح وجوده ام ترجح عدمه؟ هضرنا في هذا الشيء ذاك النهار وغنوصلوا ل boucle، هذه boucle fermée غتوصل في التاريخ. خصك دير الاستثناء ان الاله ما عندوش واحد السببية. هذاك الشيء كيوضحوا النقاش، داك الشيء كيوضحوا الدليل. انا كنسالك دابا، كنسالك بس انا غنسالك واسمع دابا، هذه غير توضيح النقاش على صحة دينك. النقاش ما هو الدليل على صحة دينك؟ صديقي ركز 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 معايا صاحبي، ركز جاوبني وركز ركز مزيان. دابا عاد كنقادو ارضية النقاش. يلاه علمناك معتقدك، معتقدك انت جاهل به، علمناك. المستوى ديالك منحط، لا ما عندك ما تعلم مستوى. انتم انسان التكبر، ما عندكش علاش تكبر، فاقد ما عندكش علاش تكبر، واخا تبغي تكبر ما تجيش معاك. فاقد جاي انسان كتقول ما عنديش معتقد، علمناك المعتقد، شيء ابيت علمناك، ماشي مشكل. دابا مسالة وجود الخالق من عدمه، ماذا ترجح؟ هل ترجح الوجود ام ترجح العدم؟ تفضل. وجود خالق ممكن انك تقول هذا الكون هذا صعيب انه يجي. ما عندناش مع راسك، انت كتهضر مع راسك، كتهضر مع راسك. كاين ولا ما كاينش؟ كاين ولا ما كاينش؟ ما عندناش شي حاجة. انت كتقول كاين. صديقي نعلمك حاجة واحدة اخرى، ما تطرق اليه الاحتمال بطل به الاستدلال. حنا في مقام الدليل، هنا مقام كيقدم فيه الانسان دليل لكي يثبت صحة دعواه ايا كان. وجود خالق من عدمه، حتى واحد ما عنده الدليل. الامكان لا ينتج الزام. صديقي انت ماذا ترجح بالقطع، موجود او غير موجود؟ حتى واحد ما عنده الدليل على وجوده ام عدمه. لا عندك الدليل، انا عندي الدليل، صافي نعطيك الدليل. عطينا الدليل على وجود. اقدم لك دليل بمقدمتين ونتيجة. بالقياس الاول. داك الشيء اللي حافظ دابا قول، هضر معايا غير بالدارجة. واش هذا مكلخ؟ واش هذا مكلخ كيقول لك انا نعاود لك هادشي اللي حافظ، وانت فين هادشي اللي كان حافظ؟ انا تقول لي هادشي اللي حافظ بالدارجة، برافو عليك. اسمع صاحبي، اسمع ما تكونش مطلن كثار من القياس. دابا انت كتقول انا هادشي اللي حافظ انايا غنقولو ياك. زعما الانسان المسلم خصو يكون قاري. دابا هذا الامنية ديالو الوحيدة هي ننزلو، هذه هي الامنية ديالو الوحيدة في هذه الساعة هذه. وقيله صاحبي راه ما ننزلكش، تهرب، تحيد السبر ديالو وتعلق لراسك، انت اللي كتسب باش تهرب. انت كتهضر غير بوحدك، كتقطع المايك. واسمع يلا واسمعني. هذاك الشيء اللي حافظ انايا ودابا سمعوه. احنا بغينا الدليل، ملي قلنا له نقدم لك الدليل قال لك واش تعطيني داك الشيء اللي حافظ؟ واش انت يلا قولوا بالدارجة، قولوا بالدارجة الدليل. واخا انا نقدم الدليل ياك، والا بغيتي تفضلا مني بالدارجة ترغبني ترضى. رغبك سميتك منال، كيفاش انا جاي غندي نديك للدار؟ كيفاش يجب على هذا سيدك الشينوي تتوسل الي. انا يحشمت نقول لك تنزل على قدمي تبوسه، ولكن ما كاينش حدايا. تتوسل الي باش نشرح لك يا المطنق المكلخ بالدارجة، لان ملي كنتكلموا بلغه عربية ما تحملنيش المسؤولية ديال الجهل ديالك، فهمتي؟ هذا سيدك الشينوي ماشي معنا. نقريها لك الا بغيتي. اذا اين المشكل؟ شوفوا التناقض كي داير. انتم اسمع، انتم زعما هاد الناس اللي انتم اسمعوا، قال لك اللغة العربية نقريها لك وما قادرش يفهم الدليل باللغة العربيه. قاريين كاملين عندهم الاجازه. اذا صافي، سوف اقدم لك دليل بمقدمتين ونتيجه، اما تسلم واما تنقض. صافي، طيب، انت استاذ في اللغة العربيه. يلا بالدارجه، يلا. طيب، المنطق كتعرف، عندكم مع المنطق. وتفاهمنا في هذا النهار. عندك مع الامور العقليه، جاوب، الامور العقلية عندك معاها، ما لقاوش معاك مشكل. 1 + 1 كتساوي 2. الا بكيتي ما غاديش تساوي 3، ولا الا رفعتي صوتك غتولي تساوي 3. هذا هو المنطق. جميل جدا، جميل جدا. باغي نقدم لك دليل بالقياس من الشكل الاول. عارف القياسات، قياس المنطق، عارف؟ الشكل الاول درتي مع بيان لير وبديتي ضحكه، بديتي كتعاود نفس الهضرة وما عرفتيش. عاود لي، عاود لي، عاود لي، خليني من ما عرفتيش تقولها بالدارجه. وجاوبنا، عارف ولا ما عارفش؟ عارف ولا يلا هضر معايا بالدارجه. واش عارف ولا ما عارفش؟ دابا انت كتجي كتبغي تغمق على بنادم بداك جوج كلمات د العرب. انا اللي بحال كنبغي نعريه، كنبغي نبينك على حقيقتك. تغمق على بنادم جوج باغي غير نبينك على حقيقتك. وكنسالك اصاحبي، واش غير سؤالي خطا؟ دابا انت قلتي غتقي، قلتي غتعطيك دليل. دليل، انت تطالب بدليل، يجب علي. واش عارف؟ ما تبقاش تسولني هاد الاسئلة الغبيه، اعطيني دليل. انتم هذا دابا اسمع، خليني نتكلم، انا نعطيك الدليل. خليني نتكلم مع الناس السادة العقلاء اللي عندهم عقل، ماشي المنتحرين عقليين. دابا هذا الانسان هذا كيطالب بدليل، انا عندي واحد الدليل عقلي. سالته على واحد المبادئ خصنا نتفقوا عليها، يكون فاهم، يعرف اش من قياس، عارف اش من كذا، باش ملي نقدم له الدليل يفهموا، اما يسلم به واما ينقد الدليل حتى بغى ينقد. لكن ما تقدرش تقول الدارجه، ياك؟ ما تعرفش حيت غير حافظ. لا اشكال، لا اشكال. انا نعطيك مقدمه سين ولا بلا ما نسولك كاع، ما نسولك. العربيه، يلا قولها بالدارجه، يلا سير. وراه الدارجة راه لغة عربية صاحبي، الدارجه، واش الدارجة كندوي في الشينويه؟ مكلخ مكلخ. دابا هذا صاحبي، صاحبي، الضرورة. راه الدارجه. انا عين خويا الشينوا صاحبي. انا هو القياس. الدارجه المغربية اقرب دارجه للعربيه. خلي خلي خويا انكوني، غير خلي خلي صاحبي. الضرورة العقلية عارفهم ولا ما عارفهمش؟ سولتيني على هذا السؤال المرة اللي انت استاذ في اللغة العربيه، اين الاشكال؟ انت استاذ في اللغة العربيه. دابا خلينا من الخرطي ودخل معنا. لانك انت استاذ في اللغة العربية سوف اتكلم معك باللغة العربية الفصحى. اذا اين الاشكال هنا؟ انت استاذ في اللغة العربيه، اين الاشكال؟ تفضل. دابا واش ما هي الضرورات العقلية؟ الاساسية في اللغة العربيه. ما هي دابا انت مشيتي كتناقش مع شي واحد في راس الجبل وباغي انت استاذ، ماشي في راس الجبل، انت استاذ في اللغة العربيه. لا صاحبي، صديقي، شنو هما الضرورات العقلية؟ انا باغي نبين لك السوء ديالك، لان هادشي اللي انت حافظه ما تعرفش. واش عندك باش واش قاري؟ ماشي من المستوى ديالك، ماشي من المستوى. غير خلي اخويا، دابا هذا غير محجه كيتهكم. خاص كيمول خويا دابا. دليل، يلا. خلي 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 لي هذا، خلي. هاد الامور ناقشوا مع الدراري. خويا حسن، غير برا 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 برا. على واحد المساله، اخويا حسن. انت niveau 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 خويا الشينو، niveau ماشي ديالك. افهم افهم افهم. ال niveau هو اللي راني عارفه. دابا هو طلع كيتهكم. كيف فهمت كتقول؟ ما فهمتش كتقول. قلت له حنا بالدين ديالنا، قلت له هذاك فضل من عند الله نجلدو به، ماشي كذا. قال لك انت دابا محمد مشى عند قريش، بقى عليهم ما هي الضرورات العقليه. اجاوب جاوب، حنا ماشي في قريش دابا، دابا كنعرفك غير انت. يا قريش كانوا ربوبيين، كانوا كيامنوا بوجود خالق. واش هو مشى قال لهم راه كاين اله؟ راهم كانوا كيامنوا بوجود خالق. الفرصة فين؟ كانوا ربوبيين ديال المبردع. قبل ما نكملوا معك، الملحد يكسبها، الملحد اللي عارف راسو اش كيقول. ماشي. دابا في القران الرسول بنفسه تيقول لك انا غلق المايك، غلق المايك، غلق المايك يا الجاهل، غلق غلق المايك، غلق المايك. بغيت نبين لك، بغيت نبين غير الجهل ديالك، نبين غير نفسك صالح مع نفسك. اجهل من جاهل، اجهل من جاهل. دابا ندعسك. غتخرج دابا ماشي. وندعسك اصاحبي، ندعسك. انت حاقر راسك براسك. شنو هما الضرورات العقليه؟ شنو هما اقسام الحكم العقلي؟ شنو هو المنطق في حد ذاته؟ شنو هما القياسات الاربعه؟ اسئلة غبية هادو كتعلمهم. اسئلة غبية حيت جاهل، تحكم عليها بالغباء لانك غبي منحط. هبط يا الغبي، هبط يا الغبي، هبط هبط الغبي اللي قالها لك، هبط. اكبر مشكلة هي انك جاهل بانك جاهل، تجهل انك جاهل، هذه هي الطامة الكبرى. عطوني شي ملحد يكسبها. خويا حسن، ما واش أنا زعما واخد به الامور جدية غير. شوف شيلوي، دابا ال niveau اللي كتهضر به انت، خاصك واحد المليحيد اللي يكون شوية كيفهم، كيستوعب داكشي اللي كتهضر فيه، حيت انت تتهضر في واحد المستوى شوية طالع، هو ما تيفهمش، كيقول لك درج معايا. دابا اش غدرج لي انت؟ كتقول لي ما هي الضرورات العقلية، تيقول لك درجها لي. كيفاش غندرجوا الضرورات العقلية؟ درج معايا وانا استاذ، وانا استاذ في بلاصتك. لا، شنو كيف بغيتي تدرج هذا العنوان الضرورات العقلية، كيفاش غدرجها؟ كيفاش غدرجها؟ تقول شي حاجة اللي ما اللي الدليل ديالها في ذاتها ما كتحتاجش على الدليل بديهي، هادشي ما كاينش شي تدريج اكثر من هذا. هذه حتى هي صعيبة، حتى هي ما غيفهمهاش. راه كنقول لك المستوى اللي كتهضر فيه ما غاديش يمشي معاك اصاحبي. خليني نخلي بحال هادو، خليهم ليا. هو باغي يدليل على وجود الخالق، تقول لي الدليل هو انت، صافي. الدليل على وجود الخالق هو انت. يقول لك كيفاش انت؟ غادي ندخل مع ديك الساعة غنبداو نهضروا معاه بالكرواسه وفهمتي وبالخبز دليل خبزي باش يفهم. هذا خصو دليل خبزي هو انت. يقول لي علاش انت؟ نقول لي هذيك القرجوطه ديالنا انت اللي كتهضر بها كون كانت واسعة بمليمترات قليله على ال normal ما كانش غيخرج هذا الصوت اللي كتهضر به دابا انت، وكون كانت مضيقه غير شوية التنفس ديالنا غيطلع وينزل بصعوبة. هاد القرجوطه اللي انت تهضر بها دابا في هذا ال live. يقول لي يقول لي بصيغة اخرى.